بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد بداية يعني أنا دايما أعمل على نقطة أساسية خلينا نقول كبدة فلسطين يعني دايما أعمل عليهم إن الشعب السوداني ككل مع القضية الفلسطينية. الحكومات السودانية منذ الاستقلال حتى اللحظة مع القضية الفلسطينية، بل بالعكس قبل الاستقلال الشعب السوداني كان مع القضية الفلسطينية. كانت بقيادة شوقي أسد الكتيبة اللي حاربت مع عبد الناصر في الفالوجة، هذه مسلمة. والقضية الفلسطينية نحن بالنسبة لنا كسودانيين هي قضية عربية إسلامية، والآية بتقول يعني معناه أنت بتحارب الذين أخرجوك من ديارك. آية يبقى نحن أمين بهذه الأخرين. أنا الحقيقة كتبت ورقة في الموضوع ده، دكتور ربوط اللي يعني كده وبتاع، أنا كتبت ورقة الكلام ده. الإخوان اللي تحدثوا في الحقيقة في نقاط كثيرة جدا يعني أنا معها، لكن داير أقول لو نحضر الظرف الحالي بالنسبة للحكومة بتاعتنا، الظرف المحلي والظرف الإقليمي والظرف الدولي كلها عوامل غير مساعدة للاستقرار ومحاربة إسرائيل في هذه اللحظة بالذات. وأخواننا العرب تقريبا كل العرب، كل الدول العربية معظمها أو 70% منها اليومين دول مشغولين، ما في زول فاضي لهم، يعني كل الرؤساء شالوهم والبدائل وكده، يعني في اضطراب سياسي في المنطقة العربية. أنا حقدت ما لا يقل عن 7 نقاط، والحته الفوقانيه بتاعتهم بالعمل. بعض الاخوان تطرقوا لبعض النقاط الكثيره دي، لكن انا داير اقول هو في الحقيقه الساحل الشرقي ده اللي بقول يا جماعه 750 كيلومتر، يعني حكايه رهيبه جدا. فانت داير تامن هذه 750 كيلومتر صعبه عليك بلد. لكن أنا في النقاط اللي ذكرتها وذكرها الإخوة كلهم لا بد من مراجعة الوجود الأجنبي. يعني بأمانة أنا من توتي أنا شعرت بهذا الوجود الأجنبي الغير عادي، يعني ممكن يكون معك جماعات كثيرة لكن وصل عندنا. مراجعة أسماء السودانيين اللي هربوا إلى إسرائيل عبور سيناء، عددهم القاعد هناك، المرض، المشى أوروبا، الراجع السودان، ده العمل بتاع الأمن، لأن ده عمل خطير جدا في مستقبل السودان. النقطة المهمة يعني صح الجماعة يتكلموا كتير، فالجماعة يتكلموا حتة هنا وهنا وهنا وبتاع، واحد منهم قال والله في 3/4 الميزانية ماشية للأمن. طيب القروش المشت الأمن دي وين مشت؟ نحن قرون الاستشعار بتاعتنا لما دخلوا كوبري ومدربان ما شعرنا بيهم. القروش دي مشت وين؟ والضربات الثلاثة الوزير الداخلي بيتكلم بيقول ما عندنا عندك إمكانيات، قدر اللي عندك دعم الرادارات اعمل أي حاجة، المهم هذه الفلوس يعني يعني توجه بقدر إمكانياتها. النقطة الثالثة يعني لابد من دعم الأمن في شرق السودان، دعمه بكل هذه الأموال الفترة المعينة دي، لأنه نحن عندنا أنواع متعددة من التحريم.
ولا بد من مراقبة هذا التهريب الكلي، تهريب البشر، تهريب المخدرات، تهريب السلاح، تهريب المواد الغذائية ذو الخبز والسكر، تهريب الملابس والأدوية والرسوم والموبايلات والذهب والمجوهرات إلى آخره. السلاح ده والبشر بغض النظر السلاح ده ماشي وين. الآن ده لازم يظبط هذا السلاح، يكون عارف ماشي غزة ولا ماشي يعمل مؤامرة في مصر ولا ماشي يبيعه عشان يجيب قروش. يعني لازم أنا عارف السلاح ده ماشي من وين جاي من وين. فإذا الآن هنا لازم تدعم دعم كبير جدا عشان كل أنواع هذا التهريب. النقطة الثانية اللي أتكلم عليها، يعني زي ما قلت في البداية نحن والله مع الشعب الفلسطيني ونحارب ونعمل كله، لكن يعني أنا داير أدعم حماس ولا داير أدعم الجهاد ولا فتح ولا أي داير أدعم القضية الفلسطينية دي. ما ممكن أشيل لي 20 مليون دولار وأخدها في الإعلام العالمي أنا موجهة لفلسطين. يا خدها لفلسطين، لكن أنت تطلع جاي تحرص على فلسطين وحرص على الوجود. ده حصل، دي بتكون سلطة ضدك وديها تحت الطاولة. بعدين أنا ههاجم السلاح إذا عندي إمكانيات أنا هاجمه، لكن الدولة الجنوبية هنا دي مصر دي تكون عارفة، السعوديين يكونوا عارفين، الجماعة الجنوبية يكونوا عارفين إنه أنا ههاجم سلاح للحتة الفلانية بتنظيم معين لأنه ما قادرين نوصل لنا غيره من مساعدين. لما يجي هاجم السلاح ده لازم أأمن تهريب السلاح. المال المحروس لا يسرق، والمال ما محروس يسرق. يعني أنا أعمل له يعني حفظ للشغل عنه. أنا ما أقدر أتكلم كثير لكن يعني يمكنني نقاط كثيرة جدا وأختمها إنه في عملية أكبر من الضربة اللي حصلت دي. الإثيوبيين ديل الفشل والحتات دي مستولين مننا أراضي. الأراضي دي فيها شركات إسرائيلية بتزرع عباد الشمس ومحاصيل أخرى. فهل هنالك ضربة جوية أكبر من هذه الضربة؟ أخيرا نقطة جوهرية ما اتطرقوا لها الإخوة. العمل بتاع 750 كيلو ده لا يمكن أن تديره براء. وجنابه هنا قال على أنه تدير إمكانيات رهيبة جدا. نحن كان في فترة ما كان عندنا حاجة اسمها الدفاع المشترك بين مصر والسودان، واخذ فترة طويلة جدا لظروف معينة يتفرق هذا الاتفاق. حاليا ثورة 25 يناير وشايف الجماعة شباب ووزراء وبتاع وبيلة والبتاعات الأربعة يعني الأمور حصل على السكر. أنا بطالب وبقترح لابد من العمل على إعادة الدفاع المشترك بيننا وبين مصر عشان يساعدنا في هذا العمل. اثنين، لابد من عمل اتفاقية بتاع الدفاع المشترك لحماية البحر الأحمر بينه وبين السعودية. إذا قدرنا عملنا النقطتين دي وده في صالح السعودية وفي صالح السودان وفي صالح مصر وفي صالح القضية الفلسطينية. ختاما النقطة اللي تكلموا عليها كل الناس وهي الشعب السوداني. لابد من تمتين الجبهة الداخلية من خلال صيغة يعني الناس كلهم يشتركوا جواها عشان كل زول يشعر على انه القضية دي حقته والبلد دي حقته والشغلات كلها من اجل الدولة السودانية. وشكرا جزيلا. بعدين ان شاء الله.
صالح ابراهيم، باحث مهتم بشؤون المنطقة بشكل عام ومن اريتريا للعلم يعني. طبعا جيت متأخر شوية يعني ما أدركت كثير من الإدارة، لكن لا نبه لبعض النقاط المهمة فيما يخص البحر الأحمر. لا يمكن فصل طبعا نتحدث كثيرين عن البحر الأحمر ونتحدث عن الأمن القومي العربي بشكل عام وارتباطه بارتباط البحر الأحمر به، يعني نتحدث أحاديث كثيرة وحول خلافات لا شأن لي بذلك الآن، ولكن مهم أن أشير إلى أنه الأمن القومي العربي بشكل عام يعني على مستوى الأمن العربي كله على مستوى الدول ليس هناك نظرية تطبق عليها في العالم. جدوى أن يكون هناك أمن قومي عربي حتى فقط في أذهان المفكرين. أنا طلعت على أغلب ما كتب على الأمن القومي العربي بشكل عام وعلى ما كتب عن أمن الدول المشاطئة بالبحر الأحمر. أشير إشارات سريعة. لا يمكن فصل إسرائيل تنظر يا جماعة إلى البحر الأحمر ككتلة واحدة، موضوع واحد لا ينفصل. السودان لا ينفصل عن البحر الأحمر، استراتيجية إسرائيل في البحر الأحمر لا تنفصل عن نظرتها تجاه السودان، تجاه اليمن، تجاه باب المندب، وتجاه الجزر التي في البحر. إسرائيل كما تطرق الإخوة المتحدثين أكيد بدأ صيغتها وتفكيرها كاستراتيجية من 1949. يعني من ذلك الوقت وهي تخطو خطوات حثيثة لبلوغ أقصى درجات التفوق، وساعدها كما تحدث الكثيرين عن يعني تفوقها العسكري، تفوقها الاستراتيجي وسيرتها في الغرب والرؤية. أنا في تقديري الشخصي يعني إسرائيل عندها مشروع والدول الباقية ما عندها مشاريع. عندها طريقة في البحر الأحمر. إسرائيل وقبل ذلك الوقت كانت تسعى لإفشال هذا المخطط وظفرت بذلك، بدليل أن أريتريا الآن يذكر إسرائيل وأريتريا دولتين غير عربيتين مشاطئة في البحر الأحمر. وأريتريا تملك ساحل طوله 1080 كيلو يبدأ من باب المندب إلى عقيق والسودان هنا. طيب، وأريتريا لديها 126 جزيرة في البحر الأحمر. كان إسرائيل تتواجد في جزيرتين منها منذ 1971. يعني احنا نتكلم إسرائيليين ما بيفصلوا بين البحر الأحمر والبر الأبيض. أريتريا ككتلة مش كدول ما بيفصلوا بين يعني بين البحر الأحمر وباب المندب، وبالتالي كل المناطق. لذلك يعني فصل المسائل دي أنا في تقديري يعني يفترض الناس يكونوا تفكير فيه بشكل يعني الدول الناس يتكلموا عن المقاومة. أنا في تقديري يعني أنا ما أعرف، لكن يعني الناس لو تكلموا عن تمتين، الناس يتكلموا عن تمتين الوحدة الداخلية وتماسك الناس وبناء مشروع يعني إسرائيليين على مستوى الأفراد يتفقون على مشروع إسرائيل الدول الكبرى، سواء كان من النيل إلى الفرات، سواء كان من البحر إلى النهر، يعني زي ما هم بتدعي نظرياتهم. طيب، هذه يعني هذا المشروع يعمل عليه كل الناس واجهزتهم، كل الناس الباحثين والمتابعين يعرفون هذه المسائل. لذلك إمكانية أن تدافع الدولة. وإسرائيل كما يا جماعة يعني غني عن الذكر إنه فتت كل الدول العربية حتى لا تقيم استراتيجية موحدة مع المعروف. أنا أتكلم عن استراتيجية بناء استراتيجية مع مصر. مصر مربوطة بمفاتيح محددة عند إسرائيل. الاتفاق الآن هو فيه صعوبة حتى بعد 25 يناير الاتفاقات ما تزال سارية ولا يستطيع المصريين الاتفاق عنها عما قريب. الدول الثانية ليس لديها يعني مثلا في سنة 73 سنة 75 سنة 76 يعني مثلا عقد اجتماع بين السودان واليمن والسعودية، ومرة بين السودان واليمن وما إلى ذلك للاتفاق على عدة قضايا، لكنها لم تسلم عن شيء. فلذلك يعني المسألة يعني فيها تعقيدات كبيرة في تصوري الشخصي. الحديث عنها بمنظور الاستراتيجي، بمنظور القوة على الأرض، يختلف غير ما نبتغي ونريد نحن حقيقة.
نحن نأسف طبعا اريتريا كان ينبغي ان تكون احد الدول العربيه على شاطئ البحر الاحمر، ولكن في تقديرنا يعني العوائل العربيه الاريتريين بيقولوا انه والله الاخوه في المنطقه العربيه كلهم اخطاوا في ان يكون الصف ان تكون اريتريا ضمن هذه المنظومه في المنطقه العربيه، ودي طبعا عندها ملابسات كثيره في تقديري، ولكن ليس هناك مستحيل. الذي يتفق عليه الجميع هو انه اذا اردت ان تصل الى هدف معين تريد ان تبلغ، يجب ان تبدا بخطوه حثيثه ومتسقه حتى تصل اليه بكل الجهود المطلوبه. اذا توفر هذا في تقديري لن تغلب الناس اسرائيل ولا بقوتها ولا بجهودها ولا بكيلومترات السبعه على البحر الاحمر ولا بما تملك من مفاعل نوويه. لأننا نملك في المنطقه العربيه الاستعمال بس نملك قوه اكبر، ولكن هي قوه ما مرتبه ما منسقه ما موظفه وضعها بشكل صحيح، ولا لعل من ناحيه القول الواحد يقول كلام زي ده يعني. وانا نقطه اخيره يعني تكلم الكثيرين وما افصحوا عنها يعني الوجود الاجنبي في السودان، وانا اتكلم عن الوجود الاريتري في السودان وفي الخرطوم تحديدا يعني فقط عشان الناس كلهم يعني عارفين الاريتريين البلد استغلت سنه 91 اتحررت 91 واستغلت رسميا سنه 93 والاريتريين بدوا يرجعوا من على الاقل يعني خلينا نقول من السودان يعني الناس اللي كانوا هنا يعني. لكن انتم عارفين الحكومه في البلد يعني من سنه 2002 فقط الى اللحظه دخل السودان ما يربو على 300,000. وجايين شنو؟ لأنه في نظام مستبد هنا. وحكومة السودان الآن تقيم علاقات طيبة جدا وممتازة جدا مع النظام الداخلي. بالدليل إنه الآن قبل أسبوعين أو 3 سنين إنه الحدود الحكومة مفتوحة. بينما البلد لا يخرج منها مواطن إلا إذا كان تسمح له السلطات، ولا تسمح السلطات إلا لمن تسمح له بأن يأتي إلى السودان. أنا بقول لكم معادلات يعني مرات حتى الأنظمة الحاكمة كلها فيها ما مفهوم يعني ما أقدر أفهم الآن أنت تقولين كده ما مستوعب عندنا يعني الاثنين كانوا يجروا بعد الاستغلال وبلدهم محررة ويجي بهذه الكثافة، ولعله يمكن في هربوا من ليبيا وذلك 322 منهم الاثنين في البحر المتوسط الآن قبل يعني بعد أحداث ليبيا يعني. فهذه مسائل معقدة كده يعني الحديث عنها قد يطول، ولكن حرمت المشاركة وشكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد بكر محمد ناشط سياسي ومن إملاء بورسعيد. أنا الحقيقة بتكلم بس من بتكلم على إنه الساحل البحر الأحمر ساحل طويل، ومما تحرك من بورسعيد لحد ما تصل لا زاد ما في شيء. حقيقة مما تتحرك من بورسعيد لحد ما تصل للحدود المصرية ناس ذات ما في شيء. يا جماعة المنطقة دي يعني منطقة استراتيجية بالنسبة للسودان، ونحن نقول لا بد من تنمية في هذه المنطقة ولا بد من تنمية إنسان هذه المنطقة، لأن يا جماعة أصله اللي بيحمي البلد هو الشعب والناس، ونحن لازم نعمل مشاريع تنموية، وممكن نعمل مشاريع تنموية على طول الساحل على الأقل على الصيد على السمك، مزارع بتاعت يعني أسماك هناك، وممكن نعمل نهضة كبيرة جدا جدا، وممكن نودي ناس لأنه يعني حاسة أنا برأيي شنو؟ الناس يا جماعة تاخذ وجهة استراتيجية لقدام، ما نعين قدام هيك. لو عملنا نظرة استراتيجية 30 سنة بس من النظرة حاجة 20 سنة كنا ودينا ناس هناك وعملنا مشاريع بتاع التنمية وإنسان الشرق البلاد. ويا جماعة أرفع تعليم في السودان هو في البحر الأحمر. السنة اللي فاتت ما دخل جامعة الخرطوم إلا واحد. يعني الجامعات اللي أرفع تعليم. نسبة النجاح بقول 51% و52%، ويعني المستوى البشري بتاع الناس متدني جدا جدا، وادى المستوى البشري للناس في هذه المنطقه. وكل المجال حجينا من هناك، لانه
لابد من المنطقه دي. انا يعني حاولت احصل نفسي في حاجه معينه بس انه لابد من قيمه هذا الموضوع وتم التنميه البشريه وشكرا كثير. شيء نجي عايش يكون اخر فرصه شباب بس تصرف عشان يكونوا فاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. غازي على الامين، باحث وناشط سياسي. المتحدثين جزء عنا خير، يتحدث عن نقاط مهمة جدا. كنت منتظر يتحدث عن دور الحكومات العربية في التغول والهيمنة الإسرائيلية. نحن في السودان، حكومة السودان من أول يوم جاءت جربتنا وأهبتنا للطاغية الأمريكان ومحاربتهم، وجينا بعد 20 سنة أو ما يزيد عن ذلك بنتحدث إنه نحن لا نستطيع إنه حتى نحمي ساحل ب 700 كيلومتر، خلينا من السودان 1,000,000 مربع. فدي كارثة إذا كان احنا من 20 سنة احنا بنتأخر لأنه احنا قادرين نحارب أمريكا، والليلة ما قادرين ندافع عن مدينة أو حتى سيارة في مدينة. طيب المشكلة شنو؟ هل إنه الحكومات العربية كلها سواء كانت الشعب انتفض وأزال أو ما زالت موجودة ومتأهبة لذلك، هل هي عندها دور في الهيمنة الإسرائيلية؟ وليه أن احنا غفلنا عن الدور ده؟ وكيف أن احنا نقدر نحارب إسرائيل أو حتى نكون يعني شعب مهاب بالنسبة للإسرائيليين، وأن احنا نغفل الجانب اللي بيديرنا أو وجها أمام إسرائيل اللي هي حكومتنا. المتحدثين قفلوا تماما عن دور الحكومات أو الحكام العرب اللي هم معظمهم ظلال، سواء كانت في جمهوريات أو في ممالك، هم عبارة عن ظلال أو ممكن يكون ساعد أيمن للإسرائيليين نفسهم. وفي كثير من الحالات وكل القوة البوليسية والدولة العسكرية، ونحن في السودان حكامنا عساكر طبعا يعني معانا رتب، نحن حكامنا عساكر يعني ما يكونوا قافلين عن الدفاع عن الدولة، لكن كل الإمكانيات الموجودة في الدولة سخرت للمعارضات الداخلية، ليس إلا ما عشان أن احنا نحمي حدود، ما عشان أن احنا يكون عندنا استراتيجية لفترة حتى تكون نصف سنوية، هل إننا تكون لسنوات طويلة. نحن كل إمكانياتنا سخرناها للمعارضات الداخلية، سخرناها أشياء يعني ما ممكن إحنا يوم من الأيام نقدر نستطيع أنه نجابه بها دولة حتى لو كانت بحجم غرفة جلوس أو بحجم قاعدة الراصد، مش بحجم إسرائيل ونحن نقول هي دولة صغيرة ولا كده. ليه؟ لأن إحنا عندنا حكام اهتماماتهم أخرى، فليه الناس غفلت عن إحنا دايرين حلول. نحن حلول، طيب الحلول ده احنا اتكلمنا عن جانب واحد، ليه الجوانب الأخرى احنا أصلناها؟ وهل إنه ما عندهم هم دور في اللي احنا فيه؟ فأرجو إنه الناس تجاوب لنا على الحتة دي أو حتى في مرات أخرى. شكرا.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم.